آه، عرف في النهاية ديال دوري القادري تواجد الحكمة الدولية، هي أصلا من عصبة الشاوية، كتقيم بالبرتغال. أولا نبداو بالشاوية من الأول ولا واخا ملي بغيتي نبدا انا خاصة تعرفينا شكون هي سميرة؟ انا سميتي سميرة بريمة من اصل مغربي، حاليا مقيمه بالبرتغال، مسجله مع لا فيدراسيون بورتوغيز، كنحكم في اوروب. كنت هنايا في عطله وعرفت ان الدوري مقيم، هذا الدوري اللي كنت حكمت فيه وانا عندي 20 عام. ذكريات طويله بزاف، فجيت لانني انا من اصلا من كازا. جيت التحكيم ديالي مع عصبة الشاوية في 97. خديت الشارة الدولية ديالي في 95. اسمح لي في 2005 الشارة الدولية في 2005. وكنت هنا في عطلة، فرحت بزاف ملي الناس عرضوني البارح وقالوا لي نو الا كنتي هنايا جي غدا، وداروا لي المفاجأة انني نكون نحكم مع احد لي جون ديال عصبة الشاوية، وهذا كان فخر كبير لي انايا اليوم. تلاقيتي مع شحال ديال الوجوه هنايا، منهم رئيس الجامعه، منهم رئيس اللجنه ديال التحكيم في هذا، وكانوا كيشجعوا فيك، ويمكن كاع كانت عندك شي دعوه يعيطوا لك مستقبلا. بصراحه الدعوه كاينه، مي كيف قلت لك انا كيشرفني نسفر نحكم مقابلات في بلادي. فاش كنت هنا في با افريك، كنت تشرفت انني نحكم كحكمه نيوتر في لوروب. انا دابا في لوروب، مي حد الساعه باقا ما جات حتى شي فرصه نكون نوتر في لافريك. علاش لا الا وقعت، وعلاش لا الا كانت شي دعوه من الجامعه الملكيه كيف ما كان السي رئيس الحكام في الجامعه. سا سخا ان غران بليزير نحكم في بلادي ووسط الناس اللي كنعرف هنايا في المغرب. كان معك سعيد بوكبير من حكام جيدين في الشاويه وعلى الصعيد الوطني، ومعك كان معك زهير بوحبه. وي. لا حكم جاي مستقبلا ان شاء الله. كيفاش الاجواء تما والاجواء هنا؟ ثلاثي الهي نو، يعني الا نهضروا على مثلا il y a pas une grande différence، يعني الا نهضروا على الميكانيك وهذا مي المستوى كرة السلة نهضر على البرتغال، مستوى كرة السلة في البرتغال سي ان بو ديفيرون على هنايا، دونك سي اوتوماتيكمون لو نيفو داربيتراج سي ان بو ديفيرون. مي على اي حال ما نهضروش على لو نيفو ديال لو باسكيت في لي دو بيي، مي نقدر نهضر على ان لو نيفو داربيتراج اليوم مع الحكم لو جون بوحبه سيتي تري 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 بون. جو سوي ساتيسفيت. مؤخرا شفنا الالعاب الاولمبيه وشفنا كيفاش دارت وكل شيء بالفيديو. واش في البرتغال نفس القضيه ولا ناقص داكشي مقارنه مع هنا؟ ما يمكنش انا بالنسبه لي المقارنه ما يمكنش تكون يعني ما بين تنظيم دولي وتنظيم قاري او تنظيم داخل البلد، يعني لا ديفيرونس il existe. يعني داكشي اللي شفنا في ريو ما كيكونش ça ce qu'on a vu au Rio, il y avait déjà quelques changements. Mais en général en Europe on travaille avec les vidéos. s'il y a إلا كانت شي حاله ديال ان لونترينور قال لا ما عفطش داخل الوقت او ماشي داخل الوقت، il faut voir les vidéos, mais les vidéos sont autorisées. Oui, ils sont autorisés في le début ديال le match ان هذيك الكاميرا اللي كاينه في هذاك لو كوين الا كانت شي حاله on va la consulter. هذا الشيء au niveau d'Europe il existe. في البرتغال كاينين دي ماتش ماشي كلهم، مي il y a des matchs حتى هما بالفيديو. ما كاينه شي اضافات؟ نو فرحانه بزاف، كانت مفاجاه كبيره ليا انهم يدعوني و ما بريبار ليكيبمون باش نحكم، باسكو انا ما جيتش انا باش نحكم، جيتي اون فاكونس. مي سيتي ان بليزير نحكم مع ولاد الشاويه، نشوف الحكام اللي كنعرف بعضهم لا ديجا لو روتري ما يبقاش يحكم، مي سون دي كوميسير. سيتي ان غران بليزير، فرحانه بزاف. شكرا تبارك الله عليك. نقدروا نشوفوك العام الجاي؟ انا دائما كنجي للمغرب في كل عام، دائما كنجي للمغرب. هذا العام صادف انني جيت في واحد الفتره ديال الاخر ديال شهر 8، مي نورمالمون كنجي في شهر 7 بحال هكذاك، ولا شهر 4، يعني كل عام كنجي. مي هذا العام صادف انني جيت في الفتره ديال
ديال هذا لو تورنوا. وليدات عندك وليدات؟ عندي واحد ريان سميتو ريان، في العمر ديالو 8 سنين، غادي دير 9 سنين في شهر 11. باسكت elle a commencé cette année. كان كيدير لا ناتاسيون. جو بونس ماتنون 8 ans سي ديجا لاج باش يبدا الباسكت. بدا في الاخر ديال العام، العام الجاي ان شاء الله غادي يبدا لا سيزون سبورتيف من الاول. شحال وانت غابره على المغرب مثلا على الباسكت؟ على الباسكت سي ديجا 11 ans. ما تبدل حتى حاجه؟ Il y a des changements, il y a des choses positives, il y a des choses il faut améliorer. ما يمكنش نهضروا على المسائل السلبيه، il faut aussi parler des points positifs. مثلا هاد لي تورنوا اللي كيتحكموا A3 c'est quelque chose positif بالنسبه للفورماسيون. Au niveau ديال الباسكت je pense il y avait pas un grand changement. بالنسبه لتاطير المدربين عجبني المستوى، يعني كتشوف ان لونترينور يشونج لو سيستيم ديفونس 2 3 زون دومي تيران زون فول تيران، يعني كتشوف il y a des un travail spécialement من ناحيه الشهويه. جيتي سوربري. في ريو كانت حاضره الحكمه المغربيه شاهيناز. وي تبعتيها؟ شفت 2 ماتش سيتي ان غران بليزير. ملي عرفتها غادا تشارك فخر كبير بزاف، بان في لي شامبيون الاخرين اللي درت في الاوروب، يعني كان دائما لو سوجي فاش كنهضروا على الحكام، كنت دائما جي في لا كيسيون دو بارلي سور لا بريزونطاسيون ماروكان، باسكو بلادي فين كبرت، فين لعبت الباسكيت، فين خديت الشاره الدوليه، كانوا الناس ساندوني بزاف. كنذكر على اسمهم مولاي الكبير المغاري، يعني il y a des personnes اللي ساندوني بزاف خلال المسار ديالي ديال كره السله. كنهضر على المغرب باسكو سي با ان اربيتر، مي il y a با مال دي زاربيتر ديال الشاويه اللي عاونوني بزاف في المسار ديالي الحمد لله. العربيه ما نسيتيهاش؟ كنحاول. شكرا لك. شكرا.